المولودية، هاد الفريق، هاد الكيان العريق من 1921 وحتى اليوم. نتفكر بابا كان يقول لي قبل كل ماتش المولودية يسموها العميد. يستاهلوا يشوفوا الاخضر والاحمر تاع الصح، الهوية تاع هاد الفريق، تاع هاد الارث العتيق للجيل هذا والجيل اللي جاي. مولودية خضرا وحمراء يا خو.